بسم الله الرحمن الرحيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى هذه كل ذرة ما ألف ألف مرة وبارك وسلم. جماعة، بخصوص بسم الله الرحمن الرحيم، الاستماع للبسملة بسم الله الرحمن الرحيم يحفز عندك الغدة الصنوبرية. الغدة الصنوبرية عندما تستمع للبسم الله الرحمن الرحيم يصير تحفيز ويرتفع عندها المسمع، يعني شاكرة الدماغ يرتفع بشكل أكبر عند استماع بسم الله الرحمن الرحيم. عندما تستمع لبسم الله الرحمن الرحيم يصير عندك الغدة الصنوبرية، ما يصير عندك أخبار في الغدة الصنوبرية، يصير شغالة مرة. يعني أحيانا الإنسان عندما يتوقف عن التمارين، عن ما أدري إيش، عن هذا اللي يحفز الغدة الصنوبرية، يصير المستوى تشغيل الغدة الصنوبرية ينزل في عادة تنازلي. لكن عندما تستمع للبسملة هو يدعيك على وتيرة واحدة، المستوى اللي واصل عنده، وبعدين يرتفع أكثر. هذا اللي لاحظته يعني عند ذكرك، عند الاستماع للبسملة. كل ما تسمع البسملة أكثر، كل ما تحفز عندك الغدة الصنوبرية بشكل أكبر. هذا لاحظته. هي تعني البسملة تزيد عندك اليقين الماضي. العقل باطن، الماضي يسمى اليقين. تعريف ما اليقين، لكن في التعريف الحديث الحين يسميه عقل الباطن، الماضي اسمه اليقين. البسملة هذه ترفع العقل الباطن لدرجة كبيرة وتحفز الغدة الصنوبرية. وقصص كثيرة يعني صارت البسملة، ناس حفزت عندهم في الماضي الغدة الصنوبرية. مثلا في عهد الصحابة مثل خالد الوليد حفزت عند الغدة الصنوبرية عندما لم يضره السم، انه قال بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء الأرض السماء والسعالي. اشتغل عند العقل الباطن وارتفع وصار عند اليقين، هو العقل الباطن طبعا. والعقل الباطن المركز ماله الغدة الصنوبرية. هذا بس حبيت اني افيدكم يعني. مثلا شخص مشى على الماء بسم الله الرحمن الرحيم، قال هل عندك يقين؟ قال نعم. أعطى ورقة فيها بسم الله الرحمن الرحيم ومشى على البحر. من وصل بلاده فتح الورقة شاف فيها بسم الله الرحمن الرحيم. زاد يقينه، ما استقل هذه المسمى، زاد يقين أكثر ومشى، قام يذكر بسم الله الرحمن الرحيم ويمشي على الماء. وهذا حدث فعمان يعني في فعمان هذا الموقف. وكثير منهم يعني اللي استفادوا من بسم الله، بعضهم حتى صارت خوارق قوية يعني في الطيران في الجو، المشي على الماء، رؤية المستقبل مثلا، الالتقاء بالأقطاب، الاتصال بهم، كل هذه من عوالم بسم الله وله فوائد كثيرة يعني. بس حبيت اني اخبركم عن نبذة قصيرة عن البسم الله. حاول تستمع البسم الله بشكل كثير، هذا يحفز عندك الغدة الصنوبرية بشكل أكبر يعني، ويرفع من شاكرات الدماغ. وصل الحبيب. اللهم صل على سيدنا محمد وآله. مثلا ذكر البوني إن واحد شاف واحد يمشي على قوس قزح. شو قوس قزح؟ هذا اللي بعد أثر المطر، مطر خفيف والشمس يعني مسمى يعني ثبت على المطر
يطلع قوس قزح. شاف هذا الشخص يمشي على قوس قزح ذاك، وحاول يعني يعرف ايش السبب. عرف اني عندي ذكر بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم هذه لها خوارق، يعني تحفز الغدة الصنوبرية وترفع من العقل الباطن ويزيد عندك اليقين بشكل كبير. سبحان الله، هي رأس كل عمل يعني. ولهذا الله تعالى جعلها فاتحة كل كتاب، كل سورة. وصلوا الحبيب، اللهم صل على سيدنا محمد وعلى عدد كل ما تعرف. ومجموع فيها جميع الكتب المسلمة، وهي أكبر آية تحفز عقل الباطن. سورة القرآن تحفز عقل الباطن، لكن البسملة أكبر آية تحفز العقل الباطن وتشغل الغدة الصنوبرية، يعني يزيد عندك اليقين بشكل كبير. صلوا الحبيب، اللهم صل على سيدنا محمد وعلى عدد كل ذرة مات ألف مرة وبارك وسلم والحمد لله رب العالمين. ولهذا يجب يعني لا تستمع البسملة بشكل كبير دائما عند عافية. وبعدين أيضا البسملة، استماع البسملة تقوي يعني حواس الدماغ. استماع البسملة تقوي حواس الدماغ، كما ترفع العقل الباطن أيضا وتشغل الغدة الصنوبرية، وأيضا تبطل السحر العين أيضا. تزيل آثار عندك، مثلا آثار العين، حسد، ما أدري إيش، هذا ثقيلة. ضعها في البيت مثلا بكبر صوت داخل البيت، تزيل الآثار السلبية كلها. إيش آثار سلبية؟ مثلا شياطين من عمار مؤذي تشيله، ويبقى العمار الصالح يعني نافع. عمار غير صالح يهرب من البيت وتثير السكينة يعني داخل البيت. هذا بس حبيت اني افيدكم يعني. صلوا على الحبيب، اللهم صل على سيدنا محمد وعلى عدد كل ذرة من آيات ألف مرة. بارك وسلم والحمد لله رب العالمين.